بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي غالياتي متتبعات قناتي، أهلا وسهلا، شرفتوني ونورتوني. جيتكم اليوم في هذا الفيديو خفيف ظريف، ماهوش طويل، غير حاجات هكا مقتطفات برك تاع الفرحة الكبيرة تاع بنتي دات البكالوريا اليوم. يعني واحد stress كنا فيه غير ربي يعلم فيه، بصح juste خرجت النتيجة نضنا كل واحد يجيب حاجة. يعني انا ما وجدتش من قبل، ما درتش يعني في بالي، ما نكذبش عليكم انسان ما يتوقعش، يعني مع اني كنت على بالي بها ناجحة، بصح هكاك وقلت نستنى النتيجة ونوض نفرح لبنتي. صراحة هذا الشيء اللي راكم تشوفوا فيه كامل انا ما وجدتوش، بصح juste خرجت النتيجة، واحد راح يقضي، واحد راح يجيب، واحد كذا، وسبحان الله طلقت واحد النو واحد النو واحد النو غسلت لنا الارض. وسبحان الله يا ربي كيفاه الفرحة يسهل فيها من عنده. هنا كنت قاعدة وحدي في الخطرة الاولى انا وياها juste ولدي، من بعد جات عمتها، جات بنت عمتها، جات صاحبتها، جاو الناس اللي فرحوا معايا، داروا لها الطمينه. صراحة ما كست حتى حاجة. هنا جات عمتها دارت لها الطمينه هذه ولا الرفيس التونسي كما تقولوا نتوما. juste تاني juste عجلنا العجين ودرنا النعمة، درنا رقاق. هنا صورت لكم عفويا، يعني انا هنا راني ما درتش المونتاج، juste غطيت شوية حاجات هكا برك ما كانش لازم يبانوا، بصح الباقي راني صورت عفوي. وهذه هي البساطة، يعني من الاحسن انه الشيء يكون بسيط وعفوي باش الفرحة تكون حقيقية. هنا تفرح حقيقة يعني بالشيء الموجود عندك. كنت قادرة انا من بعد نوجد ونحط وندير البريستيج وندير كل شيء، mais صراحة حبيت ندير لكم هكا كل شيء عفوي. هذه هي البيوت الجزائرية، يعني juste تخرج النتيجة ينوضوا وحده تعجن، وحده تطيب، وحده تحط، وحده تغني. كان هنايا الغناء وكل شيء، انا اضطريت اني نحيه خوفا من شوية الحقوق الطبع والنشر كما تعرفوا. هنا كانوا البنات يوجدوا في السلطة، درنا شخشوخه وجدناها، درنا سلطة، درنا شخشوخه غير بالدجاج فقط، ما كانش يعني اللحم متوفر وراح الحال. تسمى juste بدينا جويها 4:30 ولا 5، خفنا ما نلحقوش، درناها بالدجاج. وكما شفتوا درنا شوية دلاع وشوية سلطة، هذا ما كان، شوية غازوز، شوية مكسرات، رفيس التونسي كما شفتوا، هذا ما كان. l'essentiel الفرحة، الفرحة انك تفرحي بوليداتك بابسط شيء عندك، وحتى ولو غير شوية قشقشه وشوية تاي وتشعلي شوية غنى وتفرحي لهم وتزغرتي لهم، هذيك هي الفايدة. حبيباتي انا هنا هذا هو الشيء اللي درته النهار الاول. نتمنى ان شاء الله الفيديو يكون خفيف ظريف عليكم ويكون عجبكم. ربي ينجحكم ان شاء الله، ربي يفرح كل ام كما قلت لكم. ما تنساوش تدعموني في القناة. في امان الله.